بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة هو من ضمن قائمة برامج المونتاج، وهيكون درس خفيف جدا هو عن المؤثرات الصوتية. هعرض لكم إن شاء الله حزمة جديدة من المؤثرات الصوتية، هي مختصرة ونزلتها عشان في ناس كتير بتقول ان احنا مش بنحتاج كميات الكبيرة اللي انت بتعرضها على القناة من المؤثرات الصوتية، فجمعت لكم النهاردة اشهر المؤثرات الصوتية اللي بتستخدم في الانتقالات على اليوتيوب. هم 25 ملف. طبعا الروابط اللازمة الخاصة بالموضوع ده هتلاقيها موجودة تحت الفيديو في الديسكريبشن او الوصف، وزي ما انتم سمعتم في بداية الفيديو هي دي الاصوات الموجودة في الحزمة. بعد طبعا لما تحمل الملف هيكون في صورة ملف مضغوط، هتفك الضغط عنه وبعدين هيظهر لك في الشكل اللي احنا هنشوفه. دي شكل المؤثرات الصوتية. طبعا الحجم بتاعها مش كبير، هو يعني ما يعديش اصلا 1 ميجا بايت، اقل من كده بكتير. كل اللي انت هتعمله هتسحب اي ملف من الملفات الصوتية ديت وهتحطه على اي برنامج انت بتستخدم، البرنامج يعني اللي انت بتعمل بيه المونتاج، سواء بداية من برنامج الكامتازيا ستوديو إلى الأفتر إفكت أو أي برنامج تاني أنت بتستخدمه في المونتاج. هنيجي نعمل شرح بسيط جدا على برنامج فيلمورا بما أننا احنا بنستخدم فيلمورا. تمام، زي ما احنا شايفين كده. طبعا ديت الانترو اللي أنا عملتها للشغل بتاع الفيديو في البداية. هنيجي نشيل كل حاجة عندنا هنا. تمام، اول حاجه بتعملها طبعا بتجيب المؤثر الصوتي، او انت بتعمل مثلا تكست او اي حاجه. لو رحنا على التكست من هنا وسحبنا ده مثلا حطينا الناحيه دي، وهنخش مثلا نعمل تعديل بسيط على التكست بتاعنا من ادفانسد. هنشيل كل حاجه من هنا وهنكتب مثلا نعمل نيو تكست، ونيجي هنا نكتب مثلا بروجرامز كافيه. بعد كتابة النص اللي انت عايزه طبعا بتختار اللون بتاعه من هنا، وليكن مثلا اللون ده او الاوكي. تختار نوعية الخط من هنا. بعد اختيار نوعية الخط تمام هنضغط على اوكي. احنا طبعا ما عملناش اي موشن او اي حاجة. هو ده مثلا نص انت عايز تحطه له انتقال، او عندك فيديو عايز تحطه له انتقال، نفس الحكاية. هنيجي مثلا نعمل قص في النص ده بالشكل ده، وهنيجي هنا مثلا نعمل قص تاني، فهيكون كده عندنا 3 نصوص هنحط بينهم انتقالات، او 3 فيديوهات هنحط بينهم انتقالات، نفس الحكاية. خلاص، يعني بتعمل التأثير دوت على النصوص وعلى الفيديو والصور. هنروح على الميديا وهنسحب مثلا ملف الصوت الأولاني ونحطه تحت هنا. بتحط الملف الصوتي أو صوت الانتقال الساوند افكت بتاعك تحت مباشرة الفاصل اللي بين الفيديو الأول والفيديو التاني، أو الانتقال يعني الفاصل بينهم من هنا. تمام، بعدين هنسحب مثلا واحد تاني ونحطه الناحية دي، نفس الموضوع. تحاول على قد ما تقدر ان تكون الويف، لو عملنا زوم هنا هتكون الويف اعلى نقطة في الصوت. تمام، لو علينا الصوت شوية كده عشان يبان اعلى نقطة في الصوت هنا، هنجيبها الناحية دي شوية تكون في نص بالظبط المسافة بين النص والتاني، او الصورة والتانية، او الفيديو. تمام، الاولاني والتاني. بعد كده طبعا بتروح على الترانزيشن. اكتر حاجة مناسبة للاصوات ديت مجموعة الوارب ومجموعة 3D. زي مثلا لو رحنا على 3D هتلاقي دي مجموعة 3D في الترانزيشن موجودة في الفيلمورا. ولو رحت على الوارب تمام هتلاقي برضو في الوارب زوم والحاجات زي اللي احنا شايفينها اللي هي اسمها ويرل. هتلاقيه موجود من عندك 1 لرقم 9 تقريبا. على اي حال بتختار اللي انت شايفه مناسب من الانتقالات. مثلا هختار الاولاني واحطه الناحية دي. تمام، وهختار مثلا التأثير دوت اللي هو ال ORB احطه هنا. في حاجة مهمة جدا عشان تخلي شغلك احترافي، ان انت تخلي الانتقال ماشي مع الصوت. يعني مثلا هنا الانتقال سابق الصوت شوية، هتيجي هنا الناحية دي تعلم على الانتقال بضغطة واحدة. مثلا لو انت معلم في اي مكان تيجي تتعلم على الانتقال وتسحبه لجوه شوية عشان يكون متقارب معاه في الصوت. لو انت عندك مسافة صوتية هنا فيها سكوت شوية، لو كبرنا دي عشان تبان، هنا مثلا في مسافة صوتية فيها سكوت، فانت عندك حل من اتنين. يا اما تيجي الناحية دي كده تمام
وتعلم على ملف الصوت وتعمل قص وتشيل الجزء الفاضي اللي ملوش أي لازمة، يا إما لو عملنا باك تمام هتسحب الجزئية بتاعة الصوت ديت الناحية دي عشان تكون ماشية مع الانتقال، يعني تيجي من هنا بداية الانتقال هنا وهيكون بداية الصوت من هنا. طبعا أنا بفضل إن أنت تقص الجزئية ديت عشان تعرف تشتغل براحتك، ما يكونش فيه زيادات عندك في الصوت ويبقى شغلك كويس. زي ما احنا شايفين كده الانتقال هيبدأ مع الصوت وهينتهي معاه. لو انت عايز تكبره شوية تقدر انت تسحبه بالشكل ده، ونفس الحكاية تسحب الانتقال او الملف الصوتي لقدام شوية، هيكون متماشي معاه بشكل كويس. تمام، ده بالنسبة للانتقال الأولاني. بالنسبة للانتقال التاني نفس الحكاية، هنسحب برضو الملف الصوتي بتاعه نجيبه في البداية، أو نكبر الانتقال ده شوية عشان يكون متماشي مع الصوت بالشكل ده. لو طلع كبير عندك ممكن تصغره سنة بسيطة، يعني تقريبا كده متوازي مع بعضه. تمام. بعد كده طبعا هنعلي الصوت من هنا ونيجي نشوف المثال اللي احنا عملناه. خلينا بس نصغر دي، نيجي من هنا ونقول له play. تمام، زي ما احنا شايفين بيشتغل عندك بالشكل ده. هنا الانتقال التاني زي ما احنا شايفين جه بشكل كويس جدا وشكل ناعم. هي دي الطريقة لاستخدام المؤثرات الصوتية في الانتقالات اللي احنا شفناها على برنامج فيلمورا. طبعا تقدر تستخدمها على الكامتازيا نفس الحكاية، وتعمل بعض الحركة باستخدام الكي فريم الموجود في الكامتازيا. طبعا زي ما قلنا كامتازيا، سوني فيجاس، فاينل كات، بريمير، أي برنامج أنت بتستخدمه إن شاء الله تنتفع بيه. على اي حال ده كان درسنا النهارده، ان شاء الله الناس تكون استفادت منه. ما تنساش لو اول مره بتشوفنا على قناه بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامه سبسكرايب عشان يوصلك جديد شروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامه الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله اعلم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وكمان تشترك معنا في القناه عشان يوصلك الجديد ان شاء الله تعالى.